ندير بيه من الصباح نجري ونجاري، حتى انا كنت مقطع ال bateau غنجي نهار السبت. صراحة مني سقت الاخبار قالت لي الدريسيه، شفت عوينات وانا باغي الحماق وباغي نتسطى. ما الحمد لله. شوفوا شنو غنقول، شنو كنت كنقول انا دابا، شنو كنقول، شنو غندير، شنو كندير، فين غادي، امتى غنتحط في هذاك المغرب. غنحماق، غنتسطى. الله يوصلني على خير وبخير ان شاء الله. كنت غادي نقطع الطيارة ديال العشيه، واخا تقطع الطيارة خصك تسنى تقطع الطيارة ديال غدا. لذلك قلت شارجي الطوموبيل منها بلا ما تمشي في الطيارة وترجع تجيب عاوتاني السلعه، والله ما سير في دقه. الحمد لله منين على خير وبخير، الحمد لله. غنحماق صافي الدراري، صافي ديال الاخر علي. احمد، جيتي تشرب معايا قهوه؟ تفرح اكثر منك انا واقيلا. فرحت اكثر من الصباح، والله يعيط ويزغرت. المهم نشربوا قهوة وغنشد الطريق انا احمد. يلا صاحبي شارجيت كلشي، غنشد الطريق. لا. احمد خويا. عثمان، السلام اخويا. الله يحفظك، الله. شوف غير بشويه، حضر راسك. شوف ما جاك النعاس، وقفت تنعس عاد كمل الطريق. اين نعاس، اين نعاس؟ غنبقى نصوني اين عليك. نعاس، اين نعاس؟ غنبقى نصوني عليك. نيري نيري دار لي بوم. شتي زيرتي مزيان، تفهمت؟ ايوا. كيفاش دخلتي هادشي؟ ست، خليني نمشي يا صاحبي. بشوية بشويه. والستة صاحبي، هادشي دابا احمد نقدر نخسر معاك في هاد اللحظه. 6. يلا طريق السلامه، طريق السلامه. اكبر غلط درته هو ما جبتش معايا الروز. تقطعت أو حبست في واحد المحطة استراحة غنشوف واش عندهم الروز. اقسم بالله ما نكذب عليكم، غنجيكم كنطمس الروز. بغيت ناكل الروز بحق الله. غنشوفهم واش عندهم الروز واخا يكون مسلوق. Scusa, il riso ci sta؟ Riso. كاين الروز، كاين كاين، والله حتى كاين. واش غنقول لكم اصدقائي، حسيت بالطاليان بحال طوالت شويه، ما بغاش تسالي الطريق، ما بغاش تسالي. باقي ما خرجتش من الطاليان، باقي لي واحد 3 السوايع. شوف، شكرا للناس اللي مبرزطين عليا وتقول باغيو غير يشوفوني وصلت للمغرب. حب كبير لكم. اني جاي بشوية عليا، راكم عارفين. والله ما تعطل 3 ولا 4 السوايع زايده، ولا يوقع لك الله يسر الله يسر شي مشكل والشيوه كتصب. واني جاي والعالميه، وزيد على واحد شوية راه ماشي فيلتر، راه الرعد كيضرب. ما علينا اصدقائي، وصلنا للمحطه ديال الاستراحة في فرنسا. اول محطة استراحة حبست فيها نرتاح. ضربت 8 سوايع ديال السوقان، نقولوا بحال ضربت واحد 800 850 كيلومتر، مازال ليا 2100. هيا هيا، حنا لازم سينا لاتسي. حنا في فرنسا خصنا نحترموا فرنسا ونهضروا باللغة الفرنساويه. Madame, monsieur, ce bonsoir, je ferme à l'autoroute à je mange parce que elle est forte. Non forte, je mange et je ferme auto parce que vous. أصدقائي راه كنحبس باش ترتاح على الطوموبيل، أما أنا مرتاح. بقات لي 1400 كيلومتر، وراه كانت عندنا 3000 في الأول، 3080 ولا ما عرفتش 90. رجعوا story الأول تشوفوه. ودابا بقات لي 1400، بقات لي 100 كيلومتر بعدا باش ندخل باش نوصل لاسبانيا لبرشلونه، وعاد غنشد هذيك الطواله، هذيك هي الطويله، 1100 كيلومتر حتى الخزيرات. الحمد لله. تقولوا بحال انا ناعس 3 ايام، ما فيا لا نعاس لا والو، ولكن الا دخلت برشلونة ضربت الطريق شوية وجاتني شوية النعاس. اصدقائي انا دابا وصلت الخيرونه، واحد المدينة سميتها خيرونه في اسبانيا. حبست في واحد محطة استراحه، قصيت شويه، يلا غنغمض عيني 15 دقيقة واحد شويه، حيت ما قدرتش نسوق. واحد الدري مسكين كان تبعني من les commentaires، ولقيتو كاتب لي بزاف ديال les commentaires فين وصلتي، وكان متبعني. شافني من l'autoroute، هو الكاميو مشى حطو في l'autoroute ليها وجا عندي فيقني، جاب لي مسكين sachet. ومعاه هنايا في اسبانيا حتى في المغرب واقيلا كيبقى يعطيوك واحد البورصة فين كتدخل تدوش. جاب لي البورصة ديالو، قال لي هز حوايجك دخل تدوش. انا كنفطر انا وياه، قال لي دابا غتشد معايا الطريق حتى الاليكانتي، وعنده الدار في اليكانتي. قال لي غترتاح مروكين واحد الساعة ولا ساعتين باش توصل الناشط. بل قال لي باش توصل الناشط عند وليدك تبان عادي. ها هو، شوف. باينة فيه. شوف الرجال، تحية الرجال. وديك الساعة غنشدوا الطريق. دابا اصدقائي، انا داير واحد الغلط، مركز معاكم نتوما الناس الانستغرام وناس تيك توك، كن partager معكم حوايج انا فين وصلت وانتم مخلوعين عليا. كاينين شي عيالات بعقلهم كيبداو يصيفطوا لي حتى في الواتساب، في الانستغرام ميساجات ماروكينو. فاش كنغبر شي ساعة كيتخلعوا. وانا ناسي الفيسبوك. دخلت للفيسبوك دابا غنضرب فيه طليله بحال هكا، كنلقى story مليون في الفيسبوك. هذا الفيسبوك بوحدو مليون. الناس كتصيفط لي les ميساجات وانايا ما سمحوا لي ناس الفيسبوك، سمحوا لي الله يحفظكم. انا جاي، الامور غادا مزيان، وانتم دعاوي ناس زوينين بحالكم معايا. اش غيوقع ليا؟ اش غيوقع ليا؟ اش غيوقع ليا؟